اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. النهاردة معادنا مع اخر حلقة من حلقات الحصاد اللي بدأناها معاكم بسلسلة اوسكار توب 5 لافضل 5 افلام في سنة 2023، اللي رشحنا لكم فيها افضل 5 افلام انيميشن وافضل 5 افلام رعب وافضل 5 افلام اكشن. ده غير كمان رأينا في افضل 5 افلام اتظلموا في 2023. النهارده معادنا بقى مع افضل 5 افلام نزلت في السنة عموما من رأينا، اللي اكيد هيكون واحد منهم ان شاء الله هيفوز هو بجائزة الاوسكار السنة دي. المميز في القائمة دي انها متنوعة ما بين الدراما والسيرة الذاتية والجريمة والرومانسي والتاريخي. حلقة حلوة قوي قوي قوي، اوعى تفوتها. ويلا بينا نبدأ حلقة النهاردة. في المركز الخامس كان في منافسة الصراحة ما بين أفلام كتيرة، زي فيلم The Holdovers بتاع بول جياماتي وفيلم Leave the World Behind بتاع جوليا روبرتس، بس احنا اخترنا واحد من أهم أفلام السنة وهو فيلم Sound of Freedom. والناس كتير قوي رشحته إنه أكيد هينافس في حفل جوائز الأوسكار السنة دي. الفيلم ده عمل ضجة كبيرة قوي من أول الإعلان عنه عشان القضية المهمة جدا اللي بيناقشها، وهي تجارة الأطفال. الفيلم اللي اعتبرته ناس كتير من أهم أفلام السنة بالرغم من إنه فيلم سيرة ذاتية ودراما، إلا إن أحداث الفيلم مرعبة جدا لأي حد بيشوفه، لأن الفيلم بيحكي عن خطف الأطفال من دول في العالم مختلفة ونقلهم لدول تانية في العالم عشان يتباعوا الأطفال دول لمتحرشين بالأطفال. بيحكي الفيلم بقى عن تيم بالارد، وده عميل سابق في تحقيقات الأمن الداخلي اللي استقال من وظيفته عشان ينقذ أطفال العالم من منظمات تجار البشر دول. بالارد قرر يعين نفسه عشان يلغي العبودية في العصر الحديث على حد وصفه ويحارب تجارة الأطفال دي. الفيلم ده صعب شوية الصراحة، إنما الأكيد إنه فيلم مهم جدا لازم تشوفه، وهيعتبر من أهم أفلام السنة دي. So, she's gone. Hear that? That's the sound of freedom. في المركز الرابع كان في منافسة لأفلام الدراما والرومانس، واخترنا ما بين فيلم Love at First Sight والفيلم مميز ماي ديسمبر، بس احنا في الآخر اخترنا واحد من أجمل الأفلام اللي نزلت السنة دي وهو فيلم Past Lives. فيلم دراما رومانسي كوري أمريكي، بس فيلم روعة بتدور أحداثه حوالين نورا وهاي سونج اللي لما كان عندهم 12 سنة كانوا ما بيفترقوش عن بعض أبدا. مفيش شبر في سيول اللي لما كانوا بيجروا ويلعبوا فيه ويعملوا فيه ذكريات، على أمل إنهم بعد كام سنة أكيد علاقتهم هتكون حاجة تانية. بس كل حاجة بتتغير لما عيلة نورا بتقرر تسيب كوريا وتهاجر لكندا عشان يفترقوا مع رفض روحاني من الاتنين للفراق ده. وبعدها بيسافر هاي سونج للصين عشان يكمل دراسته هناك، عشان بعدها ب20 سنة يقرر هاي سونج إنه يزور نورا لمدة أسبوع عشان يجتمعوا تاني، بس كل واحد دلوقتي ليه حياته وليه أسراره. يا ترى بقى إيه اللي هيحصل في اللقاء ده؟ ده اللي هتشوفه في أحداث الفيلم الروعة ده. 너는 나를 왜 찾았어? 한 번 더 보고 싶었어. If two strangers walk by each other in the street and their clothes accidentally brush, that means there have been 8,000 layers of inyan between them. Want you to stay. Want you to stay. المركز الثالث لأفضل أفلام السنة وكنا سايبينه لأفلام الجريمة. الصراحة ما كانش فيه أحسن من فيلم كيلر اوف ذا فلاور مون، فيلم جريمة تاريخي من إنتاج 2023. الفيلم اللي من إخراج المخرج المبدع مارتن سكورسيزي، والفيلم اللي رشحه ناس كتير إنه ممكن يكون ليه مكان في جوائز الأوسكار السنة دي. وبيحكي الفيلم اللي متاخد عن أحداث حقيقية عن قبيلة أوساج، القبيلة اللي من هنود الأصليين اللي بيكتشفوا البترول في أراضيهم في ولاية أوكلاهاما سنة 1920.
البترول اللي خلى القبيلة الفقيرة دي من يوم وليلة من أغنى الناس في العالم، وده اللي خلى القبيلة دي وأهلها يبقوا مطمع للمتطفلين من الأمريكيين البيض اللي بدأوا فعلا يتلاعبوا بيهم ويسرقوا فيهم على قد ما يقدروا. ولما ما عجبهمش اللي وصلوا له قرروا في قتل القبيلة دي واحد ورا التاني. القبيلة دي اللي تقريبا قربت تخلص من كتر ما بيموتوا فيهم، وده اللي خلى مكتب التحقيقات الفيدرالي يفتح تحقيق كبير جدا في الموضوع ده عشان يعرفوا مين اللي ورا الموضوع ده بالظبط. يا ترى بقى مين اللي ورا الموضوع ده وهيوصلوا له ازاي؟ كل ده هتعرفه في احداث الفيلم الروعة ده. Expecting a miracle to make all this go away. You know they don't happen anymore. في المركز التاني الصراحة سنة 2023 كانت تقدر تسميها سنة أفلام المحاكمات أو أفلام الليجال دراما. السنة دي اتميزت قوي بالأفلام دي وكان فيها أفلام حلوة جدا زي فيلم ذا بيرل وفيلم كورت مارشال. بس احنا النهاردة اخترنا واحد من أجمل أفلام السنة وهو فيلم أناتومي أوف فول، الفيلم اللي فاز بأحسن فيلم في مهرجان كان السنة دي. وبيحكي الفيلم عن صموئيل، الشخص اللي لقوه ميت في التلج قدام بيته البعيد جدا المعزول اللي كان عايش فيه هو ومراته الكاتبة الألمانية ساندرا وابنهم دانيال اللي عنده 11 سنة وبيعاني من ضعف النظر، تقدر تقول انه ما بيشوفش تقريبا. بعد لما البوليس جه عشان يحقق في الوفاة وبعد لما بدأوا التحقيق اكتشفوا ان الجرح اللي في راس صموئيل حصل له قبل ما راسه تتخبط في الأرض، وده اللي خلى ساندرا مراته تبقى موضع الشك والمتهمة الوحيدة في القضية لأنهم هم بس اللي كانوا في البيت في الوقت ده. ده اللي خلى المحامي بتاعها وصاحبها القديم فينسنت يتفقوا مع بعض انهم لو توجهت ليها تهمة القتل يدعوا ان هو مات منتحر. يا ترى بقى صموئيل مات مقتول ولا منتحر؟ ودانيال هيكون وضعه ايه في المحاكمة دي؟ كل ده هتعرفه في احداث الفيلم الروعة ده. I'm innocent, you know that, right? المركز الأول أكيد محجوز لتحفة كريستوفر نولان وهو أحلى فيلم نزل السنة دي، هو فيلم اوبنهايمر، والفيلم اللي من أول عرض الإعلان بتاعه وهو منتظر من كل الناس وأكيد هيكون ليه نصيب في جوائز الأوسكار السنة دي. فيلم من إنتاج 2023 بيحكي قصة العالم الفذ جوليال روبرت اوبنهايمر اللي اخترع القنبلة الذرية. بيحكي الفيلم حياة اوبنهايمر بس بيقسمها على 3 أجزاء أو فترات: فترة قبل اختراع القنبلة وفترة اختراعها والفترة الزمنية بعد انفجارها فوق اليابان. لو كنت فاكر انك هتتفرج على القنبلة الذرية ومشاهد حربية وشرح مفصل ازاي القنبلة دي بقى وقعت فوق اليابان، فللأسف مش ده الفيلم خالص، لأن الفيلم مش بيهتم بالقنبلة الذرية قد ما بيهتم بالأب الروحي ليها وهو اوبنهايمر. الفيلم من تأليف وإخراج كريستوفر نولان اللي عمره ما بيعتبر أي فيلم بيعمله عبارة عن بداية وأحداث ونهاية، لا ده بيفضل طول الفيلم ينتقل من زمن لزمن. عشان كده هو مخرج مش عادي ودايما أفلامه تنجح نجاح كبير جدا زي نجاحه في فيلمنا النهاردة اللي يستحقه بكل جدارة يكون هو الأول معانا في حلقة النهاردة. Our work here will ensure a peace mankind has never seen. Until somebody builds a bigger one. You are the man who gave them the power to destroy themselves. And the world is not prepared. 7 6. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.